ده؟ معيش فلوس؟ ايه ده؟ انا لازم يبقى معايا فلوس، انا كده مش هعرف اطلع الرحله بتاعتي. طب انا هعمل ايه دلوقتي؟ ماشي. بابا هو انت بقيت تاخد البرشام اللي يخليك ما تنساش؟ لا والله يا جوري، بقالي كتير قوي ما بجيبهوش ولا باخده. حلو كده. طب بقول لك ايه يا بابا، انت ليه ما اديتنيش مصروف الشهر ده؟ انا ما خدتش منك مصروف. وانا نسيت الشهر ده اديكم مصروف؟ طب معلش روح خديه من جيبي من جوه. ماشي، شكرا يا حبيبي. بابا هو انت ليه ما اديتنيش مصروف الشهر ده؟ ايه ده؟ وانا نسيت اديكم مصروف الشهر ده؟ ازاي؟ ايوه يا بابا، ما اديتنيش مصروف الشهر ده. انا حاسس اني اديكم. طب معلش روح خديه من جيبي من جوه. ماشي يا بابا حبيبي. بابا هو انت ليه ما اديتنيش المصروف الشهر ده؟ ما اديتكمش مصروف؟ ازاي انسى حاجه زي دي؟ معلش يا جوري، روح خد المصروف من جوه. ماشي يا بابا يا قلبي. لا، انا لازم اقول له. بابا على فكره كل شويه جوري تاخد منك مصروف وانت بتنسى. يا بنتي عشان كده بتسالني انت بتاخد البرشام بتاع النسيان ولا لا؟ خدت منك 3 مرات. 3 مرات؟ طب سيبيها لي بقى انا اوريك هعمل فيها ايه.